السلام عليكم. مرحبا بكم مرة واحدة أخرى في une nouvelle vidéo. لا troisième vidéo اللي غادي نناقشوا فيها ولا اللي غادي تركز على les charges de la comptabilité analytique. لا dernière vidéo شفنا une introduction générale ديال la comptabilité analytique، شنو هي، شنو هما les objectifs ديالها، شنو هما les insuffisances ديال la comptabilité générale à travers des exemples. هاد la deuxième vidéo غنشوفوا فيها شنو هما les charges de la comptabilité analytique، واش هما نفسهم اللي عندنا في les charges de la comptabilité générale ولا واحد آخرين. Pour être bref, les charges de la comptabilité analytique ou même les charges de la comptabilité générale avec certaines modifications. Avec un certain retraitement. Donc, les charges de la comptabilité générale, les charges de la comptabilité analytique. Donc, dans ce sens, les charges de la comptabilité générale subissent des retraitements avant d'être incorporées dans les charges de la comptabilité analytique. Donc, قبل ما نحسبوا les charges de la comptabilité analytique ولا باش كنحسبوهم كنشدوا les charges de la comptabilité générale. شنو هما les charges de la comptabilité générale؟ هما les charges اللي تيكونوا عند الشركة واللي كتسجلهم في la comptabilité ديالها، وهما المجموعة ديال يعني les charges اللي عندها اللي كاينين في البلان كونطابل في الكلاس 6، كلاس ديال les charges ديال المصاريف ديال ليكو، الماء، الضوء، لا ماتيغ بروميير، الخدمة، الانترنت، التليفون. دونك اي حاجه كتصرفها الشركه وكتسجلها في لا كونطابيليتي جينيرال كاينه في البلان كونطابل. دونك شنو هما لي شارج ديال لا كونطابيليتي اناليتيك؟ هما هاد لي شارج هادو اللي في لا كونطابيليتي جينيرال، ولكن ils subissent des retraitements. كنقصوا منهم شي حوايج وكنزيدوا منهم شي حوايج. دونك هاد لي retraitements consistent à retrancher des charges non incorporables et ajouter des charges supplétives. Donc باش ندوزو من لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال للكونطابيليتي اناليتيك، دونك خصنا نقصو دي شارج اللي كيتسموا دي شارج نون انكوربورابل وناجوتيو يعني نزيدو دي شارج سوبليتيف. سي بون. دونك هكا باش كنحسب لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. عاد كنشد هاد لي شارج ديال لا كونطابيليتي اناليتيك كنقسمهم، ils peuvent être classés en charge directe et charge indirecte. عاد كنشدهم بجوج وكنقسمهم عاوتاني بالدور ديالهم لدو تيب دو شارج، لي شارج ديريكت و لي شارج indirect. Donc هاد الشيما هادي، دونك هاد لو شيما دونك il synthétise هاد يعني هاد لو ريكلاسمون ولا هاد لي ميثود دو كالكول ديال لا كونطابيليتي اناليتيك. دونك هنا عندي لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال منيش كيتكونوا فيهم دي شارج نون انكوربورابل و شارج انكوربورابل. لي شارج نون انكوربورابل هما اللي ما كيدخلوش في لا كونطابيليتي اناليتيك، خصنا نحيدوهم ياك. ولي شارج سوبليتيف هما اللي ما كيكونوش في لا كونطابيليتي جينيرال وخصني نزيدهم في لا كونطابيليتي اناليتيك. سي بون. دونك انا عندي لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال فيهم جوج، فيهم نون انكوربورابل وفيهم كوربورابل. وعندي لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك شنو فيهم شارج كوربورابل انكوربورابل و شارج سوبليتيف. وعاد كنشد هاد لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال باردون هاد لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك كيتقسموا انتر شارج ديريكت اي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت هما لي شارج اللي كيتافيكتاو ديريكتومون لي سيكسيون، و لي شارج انديريكت هما دي شارج qui nécessitent un certain répartissement dans les sections d'analyse. C'est bon. Donc شنو هما les charges de la comptabilité analytique؟ قلنا les charges de la comptabilité analytique sont composées des charges de la comptabilité générale، يعني هما كيتكونوا من les charges de la comptabilité générale retrancher des charges non incorporables، يعني ناقص les charges non incorporables et augmenter les charges supplétives. Donc زائد les charges supplétives، retrancher les charges non incorporables، ناقص les charges incorporables et augmenter des charges supplétives، زائد les charges supplétives. Donc شنو هما هاد les charges non incorporables؟ من هاد التعريف باين. دونك les charges non incorporables هما les charges اللي تيكونوا في la comptabilité générale ولكن ما يمكن لهمش يكونوا في la comptabilité analytique. Donc ce sont des charges qui sont enregistrées en comptabilité générale mais qui ne sont pas prises en compte dans la comptabilité analytique. Il s'agit des charges qui ne sont pas liées aux besoins d'exploitation. Donc اللي ما مرتبطينش بالbesoin d'exploitation، مرتبطين يعني بالعمل الاساسي ديال الشركه اللي هو في الصناعه ولا في الكوميرس ولا في هذه، ما مرتبطينش بشكل وثيق بداك المنتوج كيفاش كيصنعوه لداخل، شحال كيصرفوا عليه، هما مجموعه ديال المصاريف اللي خارجيه. شنو هما هاد لي شارج ديال يعني نون انكوربورابل؟ هما هادو خصني نعقل عليهم ونحفظهم باش كنحيدهم، حيت كيعطيوني مثلا مجموعه ديال لي شارج وكيقول لك حسب لي شارج ديال الكونطابيليتي اناليتيك، خصني نقص منهم هادو هما لي شارج نون انكوربورابل، هما لي زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون اون نون فالور.
كيعطيك في التمرين لي زامورتيسمون جينيرال وتيقول لك ها شنو هما فيهم ديال لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، هما اللي خصني نحيد، ماشي كنحيد لي زامورتيسمون كاملين، غير ديال لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. باش نسهل عليكم كنلقاهم فين؟ في الكلاس 6. دونك les dotations des amortissements et des obligations en non-valeur. هما لي دوطاسيون ديكسبلواتاسيون هما اللي تشوف لا كونطابيليتي جينيرال، يعني هي واحد لا سوم ديال الفلوس، واحد اون سوم دارجون اللي كتخبعها الشركه باش كتولي تشري بها ان نوفو ماتيريال. بحال دابا شرات واحد الماشين ماتيريال دو ترونسبور ب 50 مليون، ما غاديش تجلس هي دوز به مثلا 5 سنين عاد تنوض تشري واحد اخر جديد. دونك كل عام كتخبع واحد لا سوم ديال الفلوس باش فاش كيسالي داك الماتيريال دو ترونسبور فاش كيموت لا دوغي دو في ديالو كتسالى، كيكونوا ديجا جمعوا له الفلوس باش كيشريو واحد جديد. دونك هذيك الفلوس اللي كيجمعوها كل عام كتسمى لا دوطاسيون ديكسبلواتاسيون او زامورتيسمون. ولكن شنو حنا كنحيدو بالنسبه لا كونطابيليتي اناليتيك؟ كنحيدو غير ديال لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، بحال لي فري بريليمينير، بحال لي شارج ا ريبارتير. سي بون، ما كنحيدوش لي زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل و كوربوريل. دونك شنو كنحيدو كذلك؟ كنحيدو لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون اي لي بروفيزيون بور ريسك اي شارج. هذا في التمرين الا كانوا عندي هاد لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون هما هادو ديكسبلوطاسيون دي زيموبيلي دي بور ديبريسياسيون اي لي دي او ا des provisions pour risque et charges. هما كنحيدوهم. Les charges se rapportent aux exercices antérieurs. دونك كيكونوا عندي مجموعه ديال المصاريف ولكن مرتبطين بالعام اللي فات ولا بالسنوات الماضيه. دونك انا في لا كونطابيليتي جينيرال كيخصني نسجلهم، ولكن في لا كونطابيليتي اناليتيك ما كنحسبوهمش عليا، حيت كل عام كيحسبوا عليه المصاريف ديالو والمداخيل ديالو. دونك في لا كونطابيليتي اناليتيك كنحيدهم. لي شارج نون كورون هما المصاريف الغير اعتياديه، المصاريف الاستثنائيه اللي ما عندهمش علاقه بالنشاط التجاري ديال الشركه ولا النشاط الصناعي ديال الشركه. دونك حتى هما كنحسبوهم، كنقصهم باردون، حتى هما دي شارج نون انكوربورابل كنحيدهم فاش كنكون كنحسب لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. و ديرنييرمون عندي لي زامبو سور لي ريزولطا. هاد لامبو سور لي ريزولطا حتى هي ما كنحسبهاش، حتى هي il constitue une charge non incorporable donc je dois l'éliminer فاش نكون كنحسب لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. دونك قلنا كنقص لي شارج نون انكوربورابل اللي هما هادو وكنزيد عليهم لي شارج سوبليتيف، دي شارج اضافيين. شنو هما لي شارج سوبليتيف؟ ce sont des charges qui ne sont pas enregistrées dans la comptabilité générale. يعني ما عنديش في لا كونطابيليتي جينيرال mais qui sont prises en comptabilité analytique. دونك خصنا نحسبوهم فاش ندخلوهم في لا كونطابيليتي اناليتيك pour des raisons d'ordre économique et de gestion. هاد لي شارج سوبليتيف فيهم جوج، فيهم لا rémunération théorique des capitaux propres، يعني لا rémunération الأجرة ديال لي théorique de capitaux propres، يعني نظرية، يعني مرتبط بالكابيتال. حيت كنقولوا فاش راس المال كنجيبوا راس المال، هذاك راس المال كنعتبروه ان اسوسيي، حتى هو كيخصو ياخذ الربح ديالو، كيخصو ان انتيري ديالو، كيخصو خلاص ديالو. دونك كتسمى اون rémunération théorique des capitaux propres. وعندي لا rémunération théorique du travail de l'exploitant. l'exploitant هو مول الشركه، دونك هذا مول الشركه حتى هو كيخصو واحد الصالير ديالو، حتى هو خصو واحد الاجره ديالو. دونك هو في لا كونطابيليتي جينيرال ما كندخلوش الصالير ديال مول الشركه وما كنحسبوش لا ريمونيراسيون تيوريك ديال الكابيتال، يعني الفوائد الربح ديال الكابيتال، ولكن كيقول لك لا كونطابيليتي اناليتيك خصني نحسبهم. دونك هادو ما كيتحسبوش في لا كونطابيليتي جينيرال وكنحسبوهم في لا كونطابيليتي اناليتيك. Donc les charges de la comptabilité analytique d'exploitation peuvent donc être calculées selon la formule suivante. كيفاش كنحسبوهم عموما selon la formule suivante. Charges de la comptabilité analytique d'exploitation كيساويو les charges de la comptabilité générale ناقص les charges non incorporables plus les charges supplétives. Les charges non incorporables هما هادو اللي شفناهم قلنا كنقصوهم، و les charges supplétives هما هادو اللي كنزيدوهم. Remarque, les différences entre les charges de la comptabilité générale et les charges de la comptabilité analytique d'exploitation sont appelées les différences d'incorporation. ولا ديك الاختلاف اللي كيكون ما بين les charges de la comptabilité générale و les charges de la comptabilité analytique كيتسمى les différences d'incorporation. Donc نديرو un exemple pour maîtriser يعني هاد القضيه ديال le passage des charges de la comptabilité générale analytique. Exemple, l'entreprise Hamdi au capital de 1 million dirham. شنو عندها 1 مليون درهم، هذا هو الكابيتال ديالها de 1 million dirham. Fabrique et commercialise le produit P à partir d'une seule matière M. شنو كدير؟ fabrique كتنتج و commercialise
لو برودوي بي كتبيعو تشري فواحد المنتوج بي اللي كتصنعو من اون سول ماتيير بروميير اللي هي ام. بور لو موا دو مارس 2010 بور لو موا دو مارس 2010 كنحسبو دابا الشهر، حيت قلنا لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك كنقدر نحسبهم في الشهر، نقدر نحسبهم تريميستر، نحسبهم سيميستر، ماشي بحال لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال اللي كيخصني نديرها مره في العام. دونك بور لو موا دو مارس 2010 لي دوني دو سون اكتيفيتي سو ريزيم انسي. هادو هما المعطيات المتسابقين بالنشاط ديالها في مارس 2010. طابلو دو برودوي اي دي شارج بور لو موا دو مارس 2010. دونك هاد الشركه ها المجموع ديال لي شارج اللي دارت لنا في داك الشهر، في هاد الشهر هذا مجموع ديال المصاريف. اشا كونسومي دو ماتيري فورنيتور، شحال شرات ديال المواد الاوليه 130,000 درهم. اوتر شارج اكستيرن، مصاريف خارجيه 10,000 درهم. امبو اي تاكس، ضرائب 500 درهم. شارج دو بيرسونيل، خدامه 80,000 درهم. دوطاسيون ديكسبلواتاسيون 15,000 درهم. اوتر شارج ديكسبلواتاسيون 1000 درهم. شارج دانتيغي انسي دو سويت. هادو مجموعه ديال لي شارج، سي بون. وهادو لي برودوي مداخل، دونك فونت دو برودوي فيني، فارياسيون دو ستوك دو برودوي فيني، دونك ا لو مون. دونك انا شنو الا جيت نحسب الريزولطا، كيفاش نحسبوا الريزولطا نعرفوا الشركه واش ربحات ولا خسرات في هذه الحاله؟ شنو قلنا كنديروا؟ كنشدوا لي برودوي وكنقصوا منهم لي شارج. دونك كنشد مجموع المداخل اللي هي 300,000 ونقسم منها 250,000، غتعطيني بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ غتعطيني 50. دونك بوزيتيف يعني بينيفيس ديال 50,000 درهم. دونك لي بينيفيس هو 50,000 درهم. حتى غير الطابلو هادو غير معطيات كناناليزيوهم قبل ما نشوفوا السؤال. عندنا دي زانفورماسيون كومبليمونتير. دونك اول حاجه عطاونا الطابلو فيه لي برودوي اي لي شارج، المصاريف والمداخل ديال الشركه في شهر 10، في شهر 4 مارس، لو موا 3 بلوتو. وكيعطيوني دي زانفورماسيون كومبليمونتير، معلومات اضافيه. قالك لا ريمونيراسيون تيوريك دو كابيتال اي دو 12% لا، يعني الكابيتال كياخذ واحد الانتيري ديالو، واحد الفائده ديالو اللي كتمثل في 12% للعام. لا rémunération de حمدي، شنو هو حمدي؟ قلنا هو مول الشركه، qui ne reçoit aucun salaire est estimé à 8,000 dirhams par mois، كيخصو يتخلص ب 8,000 درهم في الشهر. لي دوطاسيون ديكسبلواتاسيون كومبرين، شنو هما لي دوطاسيون ديكسبلواتاسيون؟ هما هادو، هما اون شارج ديال لي دوطاسيون ديكسبلواتاسيون، هما لي زامورتيسمون. 15,000 قال لك كتدي فيها une dotation des non-valeurs pour 1,800 dirhams et une dotation des créances douteuses pour 2,500 dirhams. Les charges externes comprennent une charge relative à l'exercice 2009 pour 3,000. عندك لي شارج اكسترن مال هادو، لي شارج اكسترن هاد 10,000 فيها واحد 3,000 درهم ديالاش ماشي ديال هذا، ديال ليكزيرسيس 2009، حنا دابا في 2010. دونك واحد يعني اون شارج اللي ما مرتبطاش بهذا العام هذا. دونك السؤال déterminer le montant des charges non incorporables، حسب لي لو مونطون ديال لي شارج non incorporables. déterminer le montant des charges supplétives et déterminer le montant des charges de la comptabilité analytique. Donc هو السؤال باش نحسب لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك كيخصني نشد لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال ونقسم منهم لي شارج نون انكوربورابل ونزيد عليهم لي شارج سوبليتيف. دونك بناء من الطابلو ديالي غادي تحاولوا توقفوا لا فيديو وغادي تحاولوا كل واحد فيكم يصاوب يدير هاد ليكزيرسيس، يحسب لي شارج نون انكوربورابل، لي شارج سوبليتيف اي لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. دونك نفترض انكم صوبتوا التمرين، دونك درتو لا كوريكسيون. دونك حنا في التمرين في الاول شفنا ها هما لي شارج نون انكوربورابل اللي خصني نحسبهم. دونك اي حاجه من هادو كاينه في هاد الطابلو هذا خصني نقصها. اشا كونسومي دو ماتير فورنيسور ما غاديش نقصها حيت ما عنديش في لي شارج نون انكوربورابل. اوتر شارج اكسترن عندي ولا ما عنديش؟ شنو قالوا لي؟ شنو قالوا لي هنايا في المعطيات؟ باردون، قالك les charges externes comprennent une charge relative de l'exercice pour 3,000. دونك انا عندي 10,000 دونك ولكن فيها واحد 3,000 ديال لي شارج نون انكوربورابل. غنحسبها، غنحيد 3,000 من هاد 10,000. امبو اي تاكس ما نقيسهاش. شارج دو بيرسونيل ماشي اون شارج نون انكوربورابل. دوطاسيون ديكسبلواتاسيون شحال فيهم؟ 15,000. عاود شنو قالوا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير؟ قالوا لي في لي دوطاسيون ديكسبلواتاسيون فيهم واحد جوج 1800 و 2500. هادو مالهم دي شارج نون كورون. علاش؟ ce sont une dotation en non-valeur وهنا هي dotation des créances douteuses. هما هادو في لي شارج non incorporables. amortissement des immobilisations en non-valeur et les provisions pour dépréciation pour risques et charges. دونك غادي نقصهم. شنو عندي troisièmement؟ autre charge d'exploitation, charge d'intérêt, pénalité et amende fiscale 700. pénalité et amende fiscale فين كاينه؟ كاينه
les charges non courantes. Donc automatiquement غادي نحيدها. وعندي également un port sur le résultat. C'est une charge non incorporable غادي خصني نقصها. Donc باش نصحوا التمرين ديالنا. Solution. Montant des charges non incorporables. Les charges non incorporables هما هادو. Les dotations en non valeur 1800 درهم. هادي. Aux dotations des créances douteuses 2500 درهم. Charge de l'exercice 2009 هما هادو واحد 3000 درهم بقات لي في l'exercice 2009. Les charges non courantes 700 حيت قلنا كنحيدوهم. Les charges non courantes 700. Et dernièrement عندي impôt sur le résultat 12000. دونك هادو دونك 700 زائد 12000 زائد 1800 زائد 2500 زائد 3000 هادو دي شارج نون انكوربورابل. دونك لو مونطون ديال لي شارج نون انكوربورابل هو 20000 درهم. دابا قالك اسيدي غادي نحسبو لا دوزيام كيسيون هي ديتيرميني لي شارج دو لي مونطون دي شارج سوبليتيف. قلنا لي شارج سوبليتيف سو سون deux types de charges. La rémunération théorique des capitaux propres, la rémunération théorique du travail de l'exploitant. Donc, شحال هو لو كابيتال ديال الشركة هو 1 مليون درهم. و شحال لا ريمونيراسيون ديالو هي 12%. دونك غادي نحسب 12% ديال 1 مليون درهم. دونك هي العملية كيفاش كنقومو بها. كنجدو مليون وكنضربوها في 12 ونقسموها على 100 وغنوليو نقسموها على 12 حيت هذيك لا ريمونيرا 12% قالوا لنا بارون ديال العام. وفي التمرين قالوا لنا نحسبوا غير ديال الشهر غير ديال لو موا 3. دونك اوتوماتيكمون ديك لا ريمونيراسيون غادي نشدها وغادي نقسمها على 12. واش غنشد مليون ونضربها في 12% نضربها في 12 ونقسمها على 100 غتعطيني 120000. فاش غنقسمها على 12 حيت خصني غير هاد 120000 ديال العام كامل انا خصني غير ديال الشهر. دونك نقسمها على 12 شهر غادي تعطيني 10000. وغنزيد عليها لا ريمونيراسيون مونسيال دو ليكسبلواتون. مولشي شحال قالك تيتخلص 8000 درهم هي 18000 درهم. دونك التوتال ديال لي شارج سوبليتيف هما 18000 درهم. دونك لو مونطون ديال لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون هما لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال. فين هما هادو المجموع كامل ديال هاد لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال. ها هي توتال دي شارج 250000. غنحيد منها لي شارج نون انكوربورابل اللي هي 20000 وغنزيد عليها لي شارج سوبليتيف هي 18000. دونك فوالا لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال 250 ناقص 20000 اللي هي لي شارج دو لا كونطابيليتي لي شارج نون انكوربورابل وهما المكونات ديالها زائد 18000 ديال لي شارج سوبليتيف ها هما المكونات ديالها. لا ريمونيراسيون مونسيال كابيتال بروبر et la rémunération mensuelle de l'exploitant. Donc les charges de la comptabilité analytique d'exploitation هما 248000. Donc voilà هذه لا فيديو dans laquelle كنعاود نقول بلي فسرنا فيها comment on passe de les charges de la comptabilité générale les charges de la comptabilité analytique. Donc les charges de la comptabilité analytique مالهم les charges de la comptabilité analytique se divisent en deux catégories. عاود كيتقسموا بالدور ديالهم فيهم deux charges فيهم les charges directes et les charges indirectes. Donc les charges de la comptabilité analytique هما هادو فيهم des charges directes ou des charges indirectes. هاد les charges directes مالهم ils s'affectent directement les coûts. Directement كيتحسبوا في لو كو. فاش كنجيو نحسبوا لو كو d'achat, le coût de production, le coût de distribution, اول charge كنبدا بها هما les charges directes. و les charges indirectes qu'est-ce qu'ils doivent? Ils doivent une certaine répartition. كيخصهم واحد la répartition في les centres d'analyse عاد كنامبوتيهم les coûts. C'est bon? Donc les charges directes, ce sont des charges affectées directement à un coût déterminé sans calcul préalable. Les charges directes comprennent essentiellement مثلا le coût d'achat. Automatiquement شنو هما les charges directes ديالو هما les achats de matières premières. Parce que achat de matières premières automatiquement راه il est affecté le coût d'achat. C'est une charge directe. La main d'œuvre, les charges de la main d'œuvre donc ils concernent le coût de production. Donc فاش كنقول نجيو نحسبوا le coût de production parmi les charges directes ديالو عندنا la main d'œuvre directe. وعندي également les charges indirectes. هاد les charges indirectes ils concernent plusieurs coûts qui doivent être répartis entre les différentes sections de l'entreprise avant d'être imputés aux différents coûts. Les charges indirectes comprennent شنو هما les charges indirectes اللي قلنا كيخصهم une certaine répartition. هما autres charges externes, هما les impôts et taxes, هما les dotations d'exploitation, une partie des charges de personnel, ماشي كلها غير une partie et les charges financières. C'est bon?
دونك قلنا عموما باش نحاولوا نديروا واحد التذكير عام. دونك قلنا الشركه فيها مجموعه ديال لي سيكسيون، مجموعه ديال لي ديبارتمون. فاش كتدخلوا واحد الشركه كتلقاو واحد الاداره خاصه بالادمينستراسيون، اداره خاصه بالفينانس، اداره خاصه بلاشا لا بروفيزيونمون، اداره خاصه بلا برودكسيون، اداره خاصه بلا ديستريبيسيون اي لا فونت. دونك الشركه كتوزع اون بليزيور سيكسيون كيتسموا لي سيكسيون اناليز ولا لي سونتر داناليز ولا لي سيكسيون. سي بون. دونك هاد لي سيكسيون في لا كونطابيليتي اناليتيك كنشدو كل سيكسيون وكنشوفو شحال كتكلفنا، شحال ديال المصاريف فيها، شحال كتكلفنا ديال لي شارج. دونك وفاش كنشدو كل سيكسيون، هاد لا سيكسيون فيهم دي شارج ديريكت مرتبطين بها، وكاين دي شارج انديريكت اللي كيتقسموا على بزاف ديال لي سيكسيون. فاش كنقول لك مثلا قلنا كو ديال شرينا مثلا 10000 درهم ديال لا ماتيير بروميير، اوتوماتيكمون هاد 10000 درهم ديال لا ماتيير بروميير سي اون شارج اللي مرتبطه بلا سيكسيون داشا. فاش غنقول لك خلصنا 200 500 درهم ديال الانترنت والتليفون، دونك ما غاديش نربطها غير بلاشا ولا بلا برودكسيون، ولا غادي تربط بهم كلهم. دونك سي اون شارج انديريكت اللي خصها توزع اترافير لي كلي دو ريبارتيسيون اللي غادي نشوفوها ابارتير فهمتي ابارتير دو لا فيديو بروشين اللي غادي تكون concernant la répartition des charges indirectes. كيفاش كنديروا لا ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. دونك باش ان شاء الله نافونسيو ونحاولوا نكملوا لو بروغرام لو بلو تو بوسيبل. Allez, bon courage, salam alaikum.